اليوم القهوة مع الوالدة. تبغي قهوة تاع الصباح حامية. صلينا الفجر، انا قاعدة وهي عاودت داتها عينها. بصح وقيلا ما رقدتيش كاع، حسيت بيك قعدتي ترقدي وتنوضي. هي عاودت رقدت وما بغيتش نوض من بلاصتي حتى اللي صبح في الباب هاك ترطيب. انا غير تخيلتي في l'auto والله العظيم. القطوطه هادوك يطلعوا فوق l'auto، واه القطوطه. هي خليتها رقدت حتى دروك على 9 نضنا كاع. بصح انا قعدت في بلاصتي ونقرا في القران، جبت به ساعة ونص ولا. المهم سنو بنتي العزيزة دارت لها هذا ال biscuit farci، حلتها بين زوج. البارح مين جبتها عندي الجمعة، حلتها دارت لها شوكولا داخل. شوفوا قهوة عندكم هنا شيرت راهي معمره بالشوكولا. وهذه جيبي لي قهوة ما جبتيش كيما نسيتها. وهنايا قريوش تاع خويا ربي يحفظها عطاتنا باش نتقهووا. البارح تاني دارت لنا قهوة مريقله، الوالدة دارت لنا طعيمه شابه بالتعمير. شوفوا اش تقولي لهم؟ قلت لكم راحت لي. ها قاعي اختي نشرب قهوة نهضر مع حبيباتي. قهوة مازال النعاس راه يدور معايا. من نخرج في خيام ما نرقدش، نبغي بيتي. باينة. حسيت بيك بلي ما رقدتيش. نبغي مخده والطاقة. هاي نطلع داك ال rideau ونقعد نرقد. مسكينه ما عندها وين تخرج والله. من نهار اللي انقرضت من داك الكرع ما حبسها كاع من الخرجه، راهي قاعدة كيما قالت لكم غير في الطاقة والماطله. صح قولي هذا الكاطو كي جاك. اختي عايزه هي كل شكون هو؟ صايد قهوة. الرفدي ما رفدتيش. اليوم جماعة شابه مع ماما. شابه هيا راه غير تم. هيا اش تقولي لهم؟ الله يحفظكم. لا صحة قهوتكم تاع الصباح. صحة قهوتكم تاع الصباح. الله يحفظكم. الله يطمركم. امين. الله يعمر دياركم، الله ينجح وليداتكم في امين يا رب العالمين، يفرحونا كاع اجمعين. والله الله يا ربي. حاجة كاع ما نخلوهاش تقعد حنايا. المهم بصحتنا وبصحتكم الشيره. شوفوا كي راهي عجبتها والله. البارح مين جبتها مع المغرب هي لقينا سناء دايرتها لنا، قلت لك غدوه باش كي تنوضوا تلقوا قهوة شابه. السلام عليكم، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد عليه افضل الصلاة والسلام. كي راكم الشيرات، كي راكم الزينات، ça va لاباس الحمد لله يا ربي. ان شاء الله يا ربي يدخل عليكم هذا الفيديو بالصحة والهنا ان شاء الله. وقبل ما نبدو la vidéo تاعنا نذكروا ذكر من اذكار الله وحرزوا تنسوا وتذكروه دروك بلا ما تنسوا. هنا نروحوا للوصفات تاعنا. جبت لكم طاولة رمضانيه خفيفة ظريفة بصورة كاع يكونوا عندكم في الدار. تروحي تجيبي لي زوج تاع فخوضه، نعرفوا بلي اللحم راه رخيص، هيا ديزوسيهم. قلت لكم اللي ما تعرفش كي désossé تدخل عندي تكتب لحوم رمضان البنه الوهرانيه يخرجوا لك كاع الطريقة بالتفصيل الممل. هنا وعندنا شوية تاع كفته اللحم المفروم. هنا تجيبي لي bol ديري فيه شوية حرور، شوية كركب، شوية كيلي تاع الدجاج، يعني التتبيله نتيا واش راكي باغية. ما تمشي شرط تقيدي بانا زعما شادرت، انت راكي باغية التتبيله تاعك. هنا شوية ملح وشوية la moutarde وشوية طماطم. سمحوا لي. وهنا شوية طماطم تاع العلب وشوية زيت، ودرت شوية تاع ماء. تخلطي هادو المكونات في رحبه باش نتحصلوا على هذا الخليط. كل خطره وانا التتبيله اللي نديرها. هنا تجيبي لي هادوك زوج فخوضه، ديري لهم sachet هكا طويلة تاع congélation، وديري الفخده تاعك على جهة وتضربيه ياك. ومن بعد تجيبي الخليط ديريه من الفوق. شوفوا وين راه دروك هكا، تبلعي ال sachet تاعك وتعاودي تقلبيه على الجهة تاع الجلد، وتعاودي ديك الجهة تاع الجلد تاني ديري لها التتبيله. هنايا الفخذ الزاوج تاني ضربته غاية لاباس، ودرت له شوية هكا نوري لكم. شوفوا عييت ما ننقص من الفيديو هكا، وجا قريب 17 دقيقة. هنا غير هكا غير تما في ال sachet وتقلبي على الجهة تاع الجلدة، يعني غير sachet وحده، ما تقعديش تكثري في الساشيات وكاع، غير هكا استغلوا هنايا هكا تقلبي وديري. صاي هنا قعدت نمقص لكم، ما عطيتكمش فيديو كاع زعما كامل. باش ما يجيكمش 22 23 بزاف. كاين اللي ما عندهاش موديم، كاين اللي ما عندهاش ويفي، يعني نديرو كاع حسابات تاع المتتبعات تاعنا. قعدت المقص هنا، تروحي تجيبي لي ديك الكمية تاع الكفتة ديريها في داك ال bol، والتوابل اللي درناهم في الخلطة تاع الفخذ ديريهم في الكفتة، تخلطي مليح مليح، وتكوني درتي فيها شوية روز. déjà في la vidéo البديه وريتكم بلي درت حفنة تاع روز. ça y est، هيا كي تطبخ غاية قطريها وديريها مع ديك الكفتة خليط متجانس. عاودي ديري هنايا الفخذ تاعك، ديري له حشو تاع الكفتة، ومن بعد شوية فرماج، ومن بعد roulé كيما وريت لكم. من بعد تجيبي papier film هكا وتحطي البوده تاعك وتلوي كيما العصبان هكا، كيما التعمير، وتحزمي من وتحزمي من، ونروحو نديرو هادوك الخيوطه. وهنا تحصلنا على بوده شباب، يعني على poulet farci. ça y est، هنا غادي نزيد معكم الزاوجه. تحطي كمية تاع الكفتة هكا اللي فيها شوية روز، تنجمي ما ديريش الروز، بصح انا درت باش حنا نبغوا الروز في هذا ال poulet farci ولا حاجة كيما هكا. وتعاودي تحطي شوية فرماج ايا وتبلعي هكا، تبلعي غير بداك ال sachet الاول تاعها. من بعد تجيبي papier film. هنا عطيتكم زعما شوية، بينت لكم الطريقة غاية. وهنا راني مع الفجر نمونطي فيه. ان شاء الله يا ربي تكونوا كاع تبكروا وتصلوا صلاة الفجر تاعكم، ما تتهاونوش عليها. هنا غسلت ماعيني، راني ندير لهم في الفطيره، زعما اللهم بارك وزد على ذلك. ان شاء الله يا ربي نكونوا كاع كيف كيف هكا، من اصحاب اللي بكروا واللي يفرحوا وليداتهم وكاع. هنايا كيما شفتوا الطريقة، هنا روحوا للخطوات تاع الخيطان. ديري 4 خيطان ولا 5 خيطان، يعني انا هادو التوالا درتهم مزية قدوني الزوج تاع البوده هنا. والخيط الطويل ديريه من الفوق، يعني 4 الصغار ديريهم من التحت، والخيط الفوقاني ديريه من الفوق. هنا البوده تاعك ما تحطيهش على الجلدة، حطيه من التحت ياك هكا، وتحزمي باش كي نقلبو يجونا الخطوط مشابين، وتزيدي تحزمي هكا وتحزمي كاع الخيوطه تاعك، تروحي كاع هاك. وتاني لكان انا قلت لكم الكره تاع الخيط التالية دارت لي زوج حبات نيشان، انا بروحي قعدت نرحم في ربي، parce que وليداتي ما كانوش كاع هنايا، كانوا بكروا باش يترينوا البوله، مولا بيتي خدام هيا، و déjà كان خاصني البصل وقعدتو تشوفوا شا درت في الجلبان. المهم هكا وسلكتها وخرج لي احلى طاجين، جا حلو جا عسل. شوفوا جا بنين بزاف. هادو من وصفات رمضان، parce que انا هاد الوصفات نديرهم في رمضان، جلبان بال poulet farci هكا وكاع نديرها في رمضان، على بها راني نجيب لكم هاد الوصفات. هنايا الطاجين تاعي راني درت فيه شوية زيت وشوية سمن، درت حبه كاروطه مليحة، والبصل هذاك هو اللي كانت عندي، كان عندي même pas ربع، وكانت عندي حبه صغيرة يعني الربع تاعها هكا، وسلكت راسي ودرت. وكانت عندي الوالدة لازم نديرها الفطور بالسيف عليا، ما كانش لي يشري لي البصل، وانا ماشي من دوك اللي يخرجوا يشرو البصل وكروطه ومنا وملهي صح. هنا درت كلشي بارد في بارد، حطيت الجلبان كروطه، درت زوج فلاقي تاع توم، درت شوية حرور شوية سكنجبير والملح، هذا ما كان. ودرت هنا كمية تاع بصل تاع معدنوس كما راكم تشوفوا. انا نبغي المعدنوس في الماكلة، نعرفوا بلي صحي و même يبنن الماكلة. هنا الا كانت عندك تيال البصل ديري حبه مليحة على حسب ال quantité تاع الجلبان. هنا خليتهم يتكتكوا شوية في خاطرهم، من بعد حليت عليهم طلق لي هذا الروا. شوفوا والله جاني واحد الجلبان ما شاء الله، ودرتها في الفطور. هنايا ال papier essuie papier cuisson، كانت سناء في الليل قلات بطاطا فيه، قلت ما نقيسهاش باغي ندير poulet farci فيه عادي. حطيت فيه ال poulet farci ولا افخذه الدجاج محشيه، ودرته في ال air fryer كيما انت تنجمي ديريه في الفرن، يعني الكوشة، حنا نقولوا بالوهارنا في الكوشة ديريه عادي. وانايا في ال air fryer Moulinex تعطيني 45 درجه. ça y est، هنايا من تقلى غاية لاباس الجلبان عمرته ما، يعني انا ندير quantité directe، ماشي من بعد نقعد نزيد ولا ندير جغمه تاع ما ونقعد كل خطره نزيد جغمه، لا انا نديره directe. من جهة واحدة اخرى قطعت بطاطا والجلبان وشوية كروطه، الجلبان غير ديك تاع ال sachet اللي درناه قلعت منها شوية ودرتها هي فور. هنايا رقبت على الافخذه تاعي، لقيتها مازال، زدت كملت عليها خليتها طيب. وهنايا درت فيه زوج حبات تاع قرناع. شوفوا هكا بالي بلي ندير الجلبان بالقرناع، وعجبني بزاف ونبغي القرناع انا في الجلبان. انايا طريقه تاني راني دايرتها بالتفصيل الممل في القناة، كتبي قرناع، طريقه الاستحفاظ بالقرناع البنه الوهرانيه يخرج لكم. هكا قلت لكم كنت قادرة ندير لكم كاع خطوة بخطوة، بصح الفيديو جا طويل بزاف. انا درت غير زوج حبات، بصح هادو زوج حبات كبار ناكل غير انا وميمتي ومولا بيتي، وليداتي ما ياكلوش كاع القرناع. هنايا من شربت لي شوية الروا الجلبان، شرب لي شوية روا، حطيت عليه القرناع. نعرفوا القرناع ما يشدش طياب 5 يطيب. ايوا حطيته هكا كي كانت باقيت لي نص ساعة هكا الجلبان باش يطيب ونطفي عليه، حطيت عليه القرناع. يعني كل شيء راه باين. انا شوفوا 5 دقائق حطيت بالله طاب يا ضرب. هذه زعما تاع السر تاع اليوتيوب هذا. ايوا هنايا قعدت ندير هكا شوية من الفوق. شوفوا الروا كي جاني ما شاء الله. انا درت مرقه صفرة كيما نقولوا، ما درتهاش حمراء. زعما نروحوا ونولوا المرقه الصفرة تجي بنينه، ما فيهاش طماطم المعلبه وكاع، يعني مليحة. هنايا زدت نقصت عليها. انا درت فطوري بكري وقعدت مجمعة نكمل حكايتي انا والوالدة. هنا ال poulet farci من طابلي ولا افخذه الدجاج، يعني داك الروا هو اللي زاد لي بنه على بنه في الجلبان تاعي. يعني حطيت داك الروا اللي طلقاه لي ال poulet. شوفوا تشوفوا، شوفوا حطيته زاده بنه على بنه ما شاء الله. هذه العفسة لازم تكون عندكم الوصفة المعتمدة. هذه الفكرة تاع ال air fryer ولا اللحم كي ديروه في الكوشة، قلعوا شوية روا وديروه في الطاجين، سواء جلبان ولا زيتون ولا لوبيا خضراء، ولا ديروا هذه الخطوة وتجي بنينه و même يتقلاها لكم شوية. هنا بلعت عليه وخليته. هنايا ال macédoine تاعي طابت، خلطت كلشي في رحبه. الروز كنت غليته وقطرته ودرته في جهة، وهنايا ال thon. نعرفوا بلي كي نشرو مصروف تاع الشهر نشرو ال thon تاع الزيت وال thon تاع الطماطم. انا هكا à jour حطيت ال thon في الروز ودرت له مايونيز، والمايونيز درتها وحدها تاني منه في الكروطه والجلبان والبطاطا. يعني باللي كانوا عندي الصوالح اللي كانوا عندي فرحت ميمتي وفرحت مولا بيتي وليداتي. وهذا ال macédoine تاني قعدت لي في الحشا، ضربت لهم معاها واحدة شطيطحه بوزلوف حارة حارة، ودخلت فيها حبيبه تاع بطاطا. غدوه ان شاء الله نبارطاجي معكم الوصفة، غادي تولوا تاكلوا ديروا مشوار حداكم. درت لهم واحدة شطيطحه بوزلوف حارة بزاف وكلاوها وعجبتهم. وهنايا التزيين اختياري، انا هكا بغيت شريت هذا معاكم بارطاجيته معاكم كاع في داشعال، وقلت والله غير نديره في هادو les moules، وجاتني شابه وجاتني زعما macédoine تجي بسيطة و simple وغير تما ما فيهاش خناتيش، فهمتوا؟ هيا وراكم فاهمين. وانتيا التزيين تاع السلطة تاعك كيما تبغي. هنا مين درت السلطة macédoine الداخل تاع الروز، درت من الفوقه مايونيز يعني على جال الشكل، من بعد تقلعيها facilement وتزيدي حبه زوجه وتزيدي حبه ثالثة حتى اللي تكملي انتي شراكي باغية من ال tranches كيما نقولوا هكا. والتزيين درت غير بالزيتون تاع الزيتون المشرط، هذا ما كان كي شغل من لحيته وبخرلو. وباش نزيد نكاسي ديك البيوضيه درت حبه روز وشوية جلبان، هذا ما كان، وجاتني احلى سلطة. وهنايا هذه تاع البطاطا والكروطه وقاع درتها على شكل قلوب، يعني باشياء بسيطة تصنعي حاجة كبيرة وتفرحي كي تشوفي طابله هكا تفرحي، و même وليداتك يفرحوا. وهاد الصوالح والله ما علينا حنا كاع، على الازواج اللي راهم يضلوا يخدموا ويبكروا كاع، وعلى جال تاني وليداتنا. وهذا هو التزيين اللي بغيته، يعني باشياء بسيطة وتصنعي سعادة كبيرة. وهنايا الطاجين تاعي كان وجد، الله الله ما شاء الله. ايا هذا ما يستاهلش تجربوه، بنين وحاجه قليله، ما درناش حاجة بزاف، يعني زوج حبات قرناع، شكاره تاع جلبان ديك الصغيرة، حبه كروطه، وانتي درتي احسن طاجين في دارك وحامي مع هذا البرد. شوفوا هنايا la sauce ولا الروا جا تما. شتو الماء كاع اللي درته، نقصت على الغاز وخليته يتكتك فيه خاطر خاطره، تحصلت على هذا الطاجين يعني عاقد وغي الروا غير تم. هنايا جبت ال poulet farci، تقلعيه عادي داك الخيط، وداك ال papier film تقلعيه عادي تاني، وتزيني الطبسي تاعك. هكا وديري القرناع ما يشدك ما يديلك وقت ما والو. خطره على خطره واحد يفرح ولاده، يفرح روحه، يفرح الطاولة تاعه، يعني هكا المعنويات يطلعوا لك. شوفوا هنايا كي خرج لي ال poulet farci ولا افخذه الدجاج المحشيه، جاني شباب بزاف. كيما قلت لكم انا درت في ال air fryer، نتوما تنجموا ديروا في الكوشة عادي ويحمر لكم هكا كيما خرج لي انا يخرج لكم نتوما. وبصحتي وبصحتكم، وان شاء الله يا ربي يكونوا عجبوكم الوصفات. هنا بغيت نقطع معاكم ديك الوحدة، شوفوها من الداخل كي خرجت. شوفوا هنا من الداخل، والله روعه روعه ما شاء الله. المهم حبوباتي، ان شاء الله يا ربي يكون عجبكم la vidéo تاع اليوم، وما تنسوش تذكروا اذكار الصباح والمساء. قعدي غير قاعدة، لازم تسبغ فيك، لازم فمك يقعد استغفر الله العظيم واتوب اليه. اي حاجة تجي في فمك قوليها، ما تستهزئيش. ودرك ما بقى لي غير نقول لكم تهلاو في رواحكم، الى فيديو اخر ان شاء الله، وسلام.